السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نشوف طريقة تشغيل السفن سيجمنت باستخدام الأردوينو. السفن سيجمنت عبارة عن 7 LED موصلة بطريقة معينة، وزي ما نعرف إنه ال LED له طرف موجب وآخر سالب، فتم تصنيع السفن سيجمنت بناء على طريقتين. الأولى تجميع الأجزاء السالبة مع بعض، وهذه تسمى common cathode، والطريقة الثانية هي تجميع الأجزاء الموجبة مع بعض وتسمى common anode. وبطبيعة الحال لكل طريقة توصيل معين للدائرة. في هذا الفيديو راح أستعمل common anode. السؤال: كيف أعرف القطعة اللي عندي هي common cathode أو common anode؟ في طريقتين للإجابة على هذا السؤال. الأولى وهي الأبسط، إني أشوف اسم القطعة، إذا احتوى الاسم على حرف A فهذا يبين لي إنه اللي معايا common cathode، وعلى العكس إذا احتوى الاسم على حرف B فهذا معناته إنه اللي عندي هو common anode. الطريقة الثانية باستخدام الملتيميتر، والهدف منها معرفة قطبية الأرجل المشتركة، واللي تكون عند الرجل 3 و8 زي ما هو موضح في الصورة. الزبدة الطريقة هي كالتالي: نركب السفن سيجمنت على بريد بورد، نوصل سلك عند الرجل رقم 1 و3، ونشغل الملتيميتر على وضع رسمة الدايود. لاختبار الكومن كاثود نحط الجزء السالب من الملتيميتر على السلك الواصل برقم 3 والثاني عند 1. إذا كان كذلك فحنلاحظ وجود ضوء بسيط على أحد الليدات. والاختبار الكومن أنود نحط الجزء الموجب على السلك الواصل برقم 3 والثاني عند 1، وبرضو إذا كان كذلك فحنلاحظ وجود ضوء بسيط على أحد الليدات. القطعة اللي اختبرتها كومن أنود وأصدرت ضوء بسيط وقت الاختبار. انتهينا من المقدمة، والآن راح نوصل السفن سيجمنت بالأردوينو. راح نحتاج 7 سيجمنت، مقاومة 220 أوم، وأسلاك. هذه هي طريقة توصيل الدائرة، ومهم إننا نشوف الداتا شيت للقطعة اللي نستعملها عشان ما نتلخبط. في الشرح راح أستعمل الأحرف عشان أشير للدات، أما أرقام الأرجل فرجاء نراجع الداتا شيت قبل التوصيل. يلا نبدأ. أول شيء نركب السفن سيجمنت، ونخلي هذه النقطة أمامنا بهذا الشكل. نوصل الأرجل المشتركة مع بعض، يعني رقم 3 و8. نوصل المقاومة عند أحد طرفي السلك، والرجل الثانية على الVCC المقصود الخط الأحمر في البريد بورد. نوصل A من السفن سيجمنت برقم 1 في الأردوينو، B ب2، C ب3، D ب4، E ب5، F ب6، وG ب7. والVCC أو طرف المقاومة ب5 فولت في الأردوينو. الآن نجي على الكود. هذه الأري اسمها ديجيت، تحمل الأرقام من 0 إلى 9، وهي توضح إيش الليدات اللي تولع وإيش اللي تطفي عشان تمثل الرقم. في السيت اب فانكشن استعملت شيء اسمه DDRD عشان أبرمج عدة أرجل بأمر واحد. هذا الشيء يطلق عليه بورت، وهنا استعملت بورت D. ال DDRD يخزن حالة الأرجل من 0 إلى 7، يعني إذا حطيت 1 فأنا أعرفه كمخرج، وإذا حطيت 0 فأنا أعرفه كمدخل. اللي يهمني من 1 إلى 7، وخليتها output فحتلاحظ 7 وحدات. في اللوب فانكشن أضفت for loop تستدعي الأرقام من 0 إلى 9 في كل لفة، وحطيت تأخير بمقدار ثانية عشان قراءة الكود سريعة. خلينا نرفع الكود ونشغل الدائرة. هذه هي النتيجة بعد التشغيل من 0 إلى 9، ويعيد من جديد. طيب لو عندنا common cathode إيش التغييرات اللي حنسويها؟ كل اللي حنسويه إننا في التوصيل بس نغير طرف المقاومة للجراوند، ونحط السلك على GND في الأردوينو. وفي الكود نشيل التعليق من الأري الثانية ونحطه قبل الأري الأولى وبس. التطبيقات الممكنة باستخدام السفن سيجمنت ممكن عارض أرقام، عداد إلكتروني، ساعة رقمية، واخترع المزيد. رابط الكود موجود في صندوق الوصف، وأيضا خطوات توصيل الدائرة. وإلى اللقاء.